شحال في نظرك يضرب معنا من سنة بعد ما كان بهذه الحالة هذه؟ الرشاوه كلات للكادر، مع العلم ان الموتور ديالو مزيان. خاصنا نسدوا ليه ال fuite، نحيدوا ليه الرشاوه. يلا اجي، غادي نتابعوا المراحل اللازمة باش غادي نريستوريو هذا ال groupe électrogène ديالنا اللي كيولد اكثر من 2000 واط ان شاء الله. ولكن اول حاجة غادي نديرو، نوجدوا المعدات اللي غادي نخدموا بها كامله. وفي نفس الوقت راه كانت عندي صعوبة باش غادي نحركوا، داكشي علاش دبرت لي على هاد la plateforme à roulettes اللي كتقدر تحمل حتى اكثر من الوزن ديالو اللي هو 44 كيلو. ودابا يمكن لي نحركو بلا ما نهرس ظهري، الحمد لله. حيدنا الرشاوه، عطيتها l'antirouille. غادي نحيد دابا الشقمه وغادي نحيد هاد ال brasseau، وهذا حتى هو. جمعت كاع هاد الفيسات في هاد البواطه هادي اللي كتسد. ما نمونطي داك الروبيني اللي مهرس ال réservoir. شوف معايا شنو لقيت فيه. لقيت بلا اصلا هاد ال réservoir راه كاع راشي، ال bourrage راه دار fuite في هاد السمطه كاملة تقريبا. حتى هاد الملاقيه كاملة رشات وتحلات هاد البلاصة كاملة. donc احسن حل هو يتبدل هاد ال réservoir. منين حيدت غير ال bouchon وحيدت الفلتر بان ليا كلشي. ها انت كيفاش كتشوف الرشاوه اللي كانت غادي تاثر لينا اصلا حنا على الكاربيراتور. هاد الوسخ هذا. كان كل مرة غادي تمشي واحد الزبله حاشاكم منه الكاربيراتور تبوشيه لينا. كيف كنقولوا حنا هو التقود والتعرجيجي، ما تخاف ما تدهش. لقيتو عند عالي باحسن ثمن، وحتى هو ديال 18.9 غير متغير عليه في اللون. ها هو الا بغيتي تشوف اللون ديالو في نفس الوقت، ما بين ما صبغنا حنايا اصلا هذه، ما بين ما نشف هذا، ما بين ما وصلت ال commande. سيروا الله يجيب التيسير.